صقر، هاي السوالف عوفها، انا الشيخ عليكم عمومي. ده انا هم انا شيخ باقي العمومي بشمال الجنوب. يابا انت ما تعرف تخوق خف الاستكان. انا ما ادري، اوف اوف كان انا شيخ باقي، شيخ نعام بالشمال. خوك انت بيوم رحت لك المشي وحليتها؟ اي حليتها. شنو هي؟ بغى سولف لنا السالفه، خلنا نسمع. انا اقول لك العطوه خضيت 10 ايام. اي. ها الفصل انا عدلته. الفخر، ارحب ابو رشاد، ارحب. ها. ايه. شوف ورايه انا سديته. ها. انت جوز رايح لك على مود مشيه، متعاركين على مود اثنين ما نعال. استغفر الله. انا اروح مشيه عمومي بها قرايب كتل. اقول لك ملا عباس.